ومسي على اخوي محمد منصور ابوغليون، ومسي على جميع الحضور، ومسي على جلال سيدنا واقول له الله يقويك. وما هي غريبه عليه المكارم اللي قبل شوي حكى عنها اخونا. طبعا انا اسمعكم الليله اغنيه للفنان الراحل عيسى الاحسائي الله يرحمه، يقول فيها يا دار وين احبابنا اليوم يا دار. يا دار. يا دار وين احبابك اليوم يا دار، يا دار وين الحب وين المحبين، يا دار ليه تبدلت جنتك نار وتغيرت الاحوال حين بعد حين. هنا لي وقفة المهاباقي يا ثار، وهنا لعبنا بس واقي وبطين، هنا تبادلنا خفيات الأسرار، تقولي لي تكفى وانا اقولي تكفين. وكانت تحاسبني على كل مشوار، وكانت تقول انت نظر داخل العين، كانت تحذرني وتخشى من الجار، وتقول سر الحب يعلم به اثنين. بدا الهوى غرسه وصار الهوى شجار وثمار، وذقنا جنة الخوخ والتين، ولا حسبنا ما تخفيها الأقدار، واللي جرى من قبلنا للملايين. رحنا وهم راحوا وصار الذي صار، واختل قصر الحب وانهد وانهار، رحنا وراحوا وصار الذي صار، وانهد قصر الحب وانهد وانهار. ولا جاء هبوب الريح منهم بتذكار، أعويعة وسرحان والناس ممسين، واسكب دموعي لأجلهم مثل الأمطار، وابكي وسوي ما يسوى المجانين. يا داري وين احبابك اليوم يا دار، يا داري وين الحب وين المحبين. الله يعطيك العافيه، الله يعطيك العافيه.